السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي درتو مع هذا البرد؟ كلشي بخير الوليدات؟ الحمد لله. كنشكركم بزاف، كنشكر كاع الناس اللي كيدعموني في القناه، وكنشكر كاع لي زابوني اللي ضافوا عندي، كنشكرهم بزاف وكنقول لهم مرحبا بكم عندي في القناه ديالي. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم واحد الكراتان ديال البطاطا والكفته اللي كيوجد بمكونات جد بسيطه، وكتقدري توجديه حتى لاخر لحظه. بالنسبه لهذا الكراتان وغادي نوجدوا ان شاء الله حتى شي حاجه للغوتي، مازال ما عرفتش شنو غادي ندير، ولكن نوجدوا دابا الكراتان، وملي نبغي نوجد الغوتي انا غنكون معكم بطبيعه الحال. اول حاجه كناخذ واحد البصيله هنا كنشلضها في هذه المقيله، ها نتوما ها هي كنشلضها، كنديرها في المقله، وكندير لها واحد النقيطه ديال الزيت نباتيه شويه، كنضيف عليها شويه ديال الملحه، شويه المليحه، وندير شويه ديال البزار. هاد البزار عندي راه حار بزاف، نديرو غير شويه، نديرو شويه ديال الخرطوم بلدي هكا، صافي نخليو هاد البصله كتشحر، نقصوا عليها البوطون نخليوها تشحر. هنا غادي ناخذ على حسب عدد الافراد اللي غادي ياخذوا هاد الكراتان، غناخذ واحد الكميه ديال البطاطا، غادي نقيها ونغسلها مزيان ونقطعها هكا متساويه باش نديرها تسلق على هذا الشكل بحال هكا، ونديرها في واحد الكاسرونه ونديرها تسلق مع شويه ديال الماء، وشويه ديال الملحه. هانتوما الكراتان راه كيجي ساهل. المهم نبقى بحال هكا تنكمل هاد البطاطا اللي عندي كامله، وهاد البصيله ديالي ها هي كما كتشوفوا فيها راه كتشحر. المهم هي قطعتها كامله على نفس القياس باش تسلق لينا هذا، باش يطيبوا لنا كلهم قادين، ما يجيش واحد كبير وواحد صغير هكا. ناخذ شي حاجه باش نحرك هاد البصيله. المهم غادي نخليها تنديرها تسلق. هاد البصيله ديالي غنبقى نشحر فيها بحال هكا، نقرب لكم الكاميرا، غنشحر فيها تتشحر ليا مزيان هانتوما على هذا الشكل. ومن بعد ملي تشحر غنضيف عليها غنضيف عليها هذيك الكفته اللي عندي. المهم البصله الكفته كتبقى على حسب عدد الافراد اللي عندك، وندير هاد البطاطا حتى هي تسلق ونعاود نرجع معكم. المهم هاني رجعت معكم من بعد ما تسلقات ليا البطاطا ديالي، ها نتوما كتشوفوا فيها، نتمنى يكون واضح. ها هي خليتها تسقطرات، درت لها شويه د الملحه ملي درتها كتسلق، نديرها في هاد الطريسي، وغندير لها شويه الزبده باش نمعكها مزيان. الملحه كما قلت لكم راه فيها، ندير واحد المرصوص ديال الزبده باش تجي طبان، لان الزبده كتعاونها باش تطلق. هنا الزبده هنا صافي، وغادي نبقى نمعك فيها حتى تمعك مزيان. المهم انا غنبقى غادا بهذا الشكل هكا تنمعكها. بالنسبه الكفته ديالي هاي راه تشحرات، راه جات على هذا الشكل بحال هكا. المهم نعاود نعجن هاد البطاطا مزيان ونعاود نرجع معكم. هانتوما كما كتشوفوا بعد ما تمعكات ليا هذيك البطاطا مزيان، غناخذ هاد الليمون اللي غنخدم به، دهنته مزيان بالزبده، غنقسم هاد البطاطا على النص. انا خديت غير هاد المول الصغير لان كاينه غير انا ووليداتي الصغار، يعني القياس اللي غيقدنا هكا. قادوها مزيان، سرحوا فيها هذيك البطاطا مزيان حتى كنعمروا كاع الجوانب ديالو، خدموا بيدينا ماشي مشكل. اصلا كاين شي حوايج الا ما درتيش يديك ما كيبغيوش يتقادوا بالفرشيط ولا بمعلقه هكا، حتى كنعمروا كلشي ديك البلاصه. هانتوما كما كتشوفوا، نتمنى كلشي يكون واضح. صافي، وغناخذ هاد الكفته اللي عندي نخويها على هذيك البطاطا. راه كما قلت لكم راه طبق بسيط
وبامكانكم توجدوه حتى الدقيقه الاخر. درت هذه الكفيته ديالي مع البصله، والكميه راه كتبقى على حسب العدد ديال الناس اللي غادي يتناولوا هذا الطبق. صافي نعاود ندير دابا هذيك البطاطا اللي بقات فوق منه مزيان هكا، نحاول نسرحها كما قلت لكم، تسرح شويه نغطيه هكا. كنتمنى يكون باين مزيان. صافي ماشي ضروري تغطى كامله، المهم غتجي من الفوق على هذا الشكل بحال هكا. شفتوها؟ واللي عنده موزاريلا ولا فرماج احمر يحكوا. انا عندي هذا ديال لي ساندويتش، بقاو عندي هاد الجوج غادي نستعملهم. غنحط وحده هنا وغناخذ هاد الثانيه حتى هي غنديرها حداها. راه كيجي زوين الفرماج هكا، نحطهم هكا. ها هما ها الطبق ديالي كتشوفوا فيه. دابا غنديرها في الفران، غنشعل الفران من التحت ومن الفوق تنحس بيه طاب شويه من التحت، وغنطفي لتحت وغنخلي هذا الفرماج يتحمر لي من الفوق، ونعاود نتلاقى معكم في الطبق النهائي. وبالنسبه للكوتي راه غنوجد لي كاب كيك بواحد الطريقه اللي ساهله وكيجيو منفوخين وهذا ورطبين من الداخل. نوجد هاد الطبق ديالي يوجد ونوري لكم، ونتلاقاو في الكوتي باش نوجدوا لي كاب كيك. حبيباتي انا رجعت معكم. المهم الغطان ديالي راه ملي كيوجد راه كيجي على هذا الشكل بحال هكا. هانتوما نتمنى يكون واضح. ناخذ واحد الطويسيله يكون فيه سمحوا لي نسيت ما حطيتش طويسيل. هانتوما راه كيجي على هذا الشكل بحال هكا. هذاك الفرماج هكا راه كيذوب فوق منه. المهم نتمنى انكم تجربوه. انا اخذت لكم منه واحد الطريف، تشوفوا كيجي راه كيجي معلك بهذاك الفرماج وديك البطاطا اللي كاينه وسط منه. هذا راه كيجي زوين. كنتمنى انكم تجربوه وتخليوا لي واحد اللايك وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس باش تعم الفائده على الجميع. المهم راه الفيديو ديالي ما غيساليش هنا، انا غادي نتغدى ان شاء الله ونوجد المقادير ديال لي كاب كيك ونعاود نتلاقى معكم باش نوجدوهم جميع. المهم البنات انا رجعت معكم باش نوجدوا لي كاب كيك اللي قلت لكم قبيله بعد ما تغدينا. قلت نصاوبهم معكم باش نوجدهم للكوتي على اتساع وباش يبردوا على خاطرهم. باش نوجدوا هاد لي كاب كيك كنحتاجوا هنا بيضه وحده، نص كاس ديال الزيت، معلقه صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان كنديروها في نص كاس ديال المطيب، كاس ديال سنيده، قبيصه ديال الملحه، هنا واحد الساشيه ديال الكاكاو، ساشيه ديال الفاني، وساشيه ديال الخماره، وهنا عندي تقريبا 8 المعالق ديال الفورس ديال الدقيق الابيض. اول حاجه نبداو على بركه الله. المهم اللي بغى يخدمهم بالفوي بحال هكا يخدمهم، اللي بغى يديرهم في مولينكس يديرهم. بسم الله. نديروا البيضه، نديروا عليها قبيصه ديال الملحه، هي نديروا معها هذيك لافاني. بسم الله. نديروا معها كاس ديال سنيده هكا، نخدموها واحد شويه او شويه ماشي بزاف. من بعد نضيفوا عليهم داك نص كاس ديال الزيت باش يطلق لينا ديك السنيده، نضيفوا عليهم هذاك نص كاس ديال القهوه سريعه الذوبان ونخدموهم هي لان القهوه سخونه. ناخذ هنا المقص باش نحل داك الساشي ديال الكاكاو نضيفو ليهم. خميره نخليوها تنضيفوها مع القهوه مع الفورس الدقيق الابيض. ونخلطوا دابا هكا تندمجوا مزيان هاد العناصر مع الكاكاو.
دابا غادي نضيف، انا نحسب معاكم المعالق. ها وحده، راه مغربل هاد الدقيق. ها جوج، 3، ها 4، كما كتشوفوا راه معالق عامرين مزيان. 5، ها 6، ها 7، ها هنا 8. ونخلطو مزيان. قبل ما نكملوا التخلاط نضيفوا هذيك الساشيه ديال الخميره ديال من وزن 8 غرام هكا، ونخدموهم مزيان تيتجمعوا. المهم راه كتعرفوا القوام ديال الكاب كيك راه ما كيكونش ثقيل بزاف وما كيكونش جاري. المهم هكا هانتوما، ها هو القوام اللي كنبغيو نحصلوا عليه. راه ساهلين، راه كيوجدوا فرمشه عين هانتوما. المهم بعد ما خلطتهم كما قلت لكم 8 د المعالق ديال الفرص ديال الدقيق الابيض. حيد هادي وكناخذ هادي ديال لي كاب كيك، كندير في هذوك الكويرطات وناخذ شي معلقه. ها هي عندي هاد الدقيق، نتمنى يكون واضح. ونبدا نخوي هذاك الخليط ديالي على حسب القياس، ونديرو اتونسيون باش ما يعمرش لينا. بغيتي سمحوا لي هادي راه مرات ليا. المهم انا غنبقى غادا هكا تنعمرهم كاملين ونعاود نرجع معكم. المهم انا رجعت معكم بعد ما خويتهم. ولا سمحوا لي لان هذاك تكب ليا في الجناب ديالو، خصني نقادهم ونمسح لهم الجناب باش ما يبانوش، باش ما تكونش الحراك في الجناب ولا شي حاجه. هانتوما كما كتشوفوا انا بعد ما خويتهم في الكويرطات دابا غنديرهم في الفران على 200 درجه. غنشعل ليهم من التحت ومن الفوق باش كيتنفخوا وكيتفرقعوا هكا من الفوق، يطيبوا يوجدوا ونرجع معكم. حبيباتي ها هما بعد ما طابوا ديك لي كاب كيك ديالي، هما راه كيجيو على هذا الشكل. هانتوما راه كيجيو منفوخين، هانتوما هما كيجيو هكا كيجيو مفقعين من الفوق. كنتمنى انكم تجربوهم وتستافدوا من هاد جوج وصفات اللي قدمت لكم اليوم. وما تنساوش تخليوا واحد اللايك وتبارطاجيو لي فيديو ديالي مع الاهل والاصحاب ديالكم باش تعم الفائده على الجميع. وكنشكركم بزاف على الدعم اللي كتدعموا لي القناه، والى فيديو لاحق ان شاء الله.